طب علي عبد الله صالح احنا قلنا عقيد علي عبد الله صالح. اقول لحضرتك يا اخي علي عبد الله صالح لا حول ولا قوه الا بالله، ما احكيها بقى. اتفضل. بعت له رساله لما كان بيحارب الحوثيين. قلت له يا سياده الرئيس، يعني لا يجوز لك كرئيس ان تحارب اهل وطنك، وخصوصا هو زيدي زيهم. فارجو يعني ان يكون في تفاهم وفي حوار افضل من الحرب. ما ردش علي، فمسكت التليفون وطلبت صادق الأحمر رئيس ابن عمه؟ لا، صادق الأحمر بتاع قبيلة شيخ القبائل. فالراجل قال لي والله تمام يا فضيلة المرشد، وأنا إن شاء الله هعرضها على الرئيس الصبح. وما عرضش حاجة أو ما ردش عليا. فيعني بعت جبت الإخوان فقالوا لي الحقيقة يعني إنه للأسف الشديد يعني السعودية كانت بتديله فلوس عشان يحارب. فاسكت. وجت السعودية برضو بعتت جيشها يحارب. فكتبت خطاب رقيق جدا للملك عبد الله، قلت له يا خادم الحرمين أننا لكم قدر كبير في نفوسنا ونفوس المسلمين، ومهمة خادم الحرمين أن يصلح بين الناس، لا أن يذهب جيش ليحاربهم.